السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. فخامة رئيس الحفل الكريم، أصحاب الفضائل، أعضاء لجنة التحكيم، وضيوفنا المكرمين، ورفقاء الدين المتين، وأيها الحشد النبيل، اليوم تدور كلمتي حول موضوع أهمية العقيدة الإسلامية الصحيحة. أيها الحاضرون الكرام، العقيدة هي ما يعقد عليه الإنسان قلبه ويؤمن به إيمانا جازما، ويتخذه مذهبا ودينا يدين به. فالعقيدة الإسلامية هي الإيمان الجازم بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، وبكل ما جاء في القرآن والسنة الصحيحة من أصول الدين وأموره وأخباره، وما أجمع عليه السلف الصالح، والتسليم لله تعالى في الحكم والأمر والقدر والشرع، ولرسوله بالطاعة والتحكيم والاتباع. أيها الحاضرون الكرام، أصل العقيدة وجوهرها هو توحيد الله عز وجل. فالتوحيد له ثلاثة أقسام: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. التوحيد هي توحيد الله الذي شهدت له به جميع مخلوقاته، وأقرت له بإلهيته جميع مصنوعاته، وشهدت بأنه الله الذي لا إله إلا هو، لا شريك له في إلهيته كما لا شريك له في ربوبيته، ولا شبيه له في ذاته ولا في أفعاله ولا في صفاته. سبحت له السماوات وأملاكها، والنجوم وأفلاكها، والأرض وسكانها، والبحار وحيتانها، والنجوم والجبال، والشجر والدواب، والآكام والرمال، وكل رطب ويابس، وكل حي وميت. قال الله تبارك وتعالى في سورة الإسراء: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض، والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. وقال أيضا: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وقال أيضا: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. أيها الحاضرون الكرام، كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة قامت بها الأرض والسماوات، وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها أرسل الله تعالى رسله، وأنزل كتبه وشرع شرائعه، ولأجلها نصبت الموازين ووضعت الدبابين، وقام سوق الجنة والنار، وبها انقسمت الخليقة إلى المؤمنين والكفار والأبرار والفجار، فهي منشأ الخلق والأمر والثواب والعقاب، وهي الحق الذي خلقت له الخليقة، وعنها وعن حقوقها السؤال والحساب
الحساب، وعليها يقع الثواب والعقاب، وعليها نصبت القبلة، وعليها أسست الملة، ولأجلها جردت السيوف والسنان، وهي حق الله على جميع العباد، فهي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام، وعنها يسأل الأولون والآخرون، فلا تزول قدم العبد بين يدي الله حتى يسأل عن مسألتين: ماذا كنتم تعبدون؟ وماذا أجبتم المرسلين؟ فجواب الأولى بتحقيق لا إله إلا الله، والثاني وأن محمد رسول الله معرفة وإقرارا وإنقيادا وطاعة. قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله صدقا من قلبه دخل الجنة. أيها الحاضرون الكرام، من حقق التوحيد وتحلى بالعقائد الإسلامية الصحيحة إقرارا وقبولا وعملا ودعوة فقد استحق مغفرة الرحمن، فقد نجح وأفلح في الدنيا والآخرة، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الإمام الترمذي رحمه الله رحمة واسعة. أيها الحاضرون الكرام، هذا هو صاحب التوحيد والعقائد الإسلامية الصحيحة، يستحق شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. فقد سأل أبو هريرة رضي الله عنه قال: يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال صلى الله عليه وسلم: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. رواه الإمام البخاري رحمه الله. أيها الضيوف البررة، من تمسك بالعقائد الإسلامية وما في الكتاب والسنة فلا يضل ولا يشقى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. أخيرا أدعو الله تعالى أن يوفقنا لقبول العقيدة الإسلامية الصحيحة إقرارا وقبولا وعملا ودعوة، وأيضا أن يوفقنا لقول كلمة لا إله إلا الله في آخر حياتنا. آمين. تقبل يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.